اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من مطبخ فيري. في عندي هون smoked salmon، شقف شرايح smoked salmon، يعني السالمون المضخم. رح حط معه جبنة المعزة شيف، نطريها نخلطها منيح. كمان رح حط معها شوية crème fraîche، نخلطهم مع بعضهم. في عندي fresh salmon انا عملت له سلق شوي، رح حطهم معهم. ال chives وال aneth يلي هو الشومر كتير بروح مع السالمون. ال chives يلي هو عبارة عن الثوم، العرق الأخضر يلي بيطلع منه، كمان نخلطهم كتير منيح. رح حطهم بالنص. حطيت ال cling film تحتها لحتى اقدر اربطها بشكل تطلع مثل cadeau. اذا بدكم تخدموها بعد شي ساعة فيكم تحطوها بالبراد لتسقع لانه بتطلع اطيب. رح جيب عرق البصل الاخضر هيدا لحتى يطرى معي شوي زيادة، رح سقطه بمية السخنة، وفيكم تحطوه بال micro-ondes لحظة صغيرة بس. هلا بقصة بالنص، بشيل ال paupiette من ال cling film، بنحطها بالنص، بلفها هيك، صارت بشكل cadeau. رح بلش اعمل ال présentation تبع الصحن. فينا نحط خبزه بيضاء وفينا نحط خبزه سمراء حسب المتوفر. سمكة السمو رح حطها بهالشكل، شوية كريم على النص، شوية salmon eggs او كافيار احمر، هذا ما انه عيد الام يعني. ورح رش شوية rosé pepper. وبالهنا والشفا تنعاد على كل الاميات مع فيري. من بعد ما تستمتعوا باكل ال saumon fumé، اكيد ما في شيء بيشيل ريحه الزنخه الا فيري.